ايه رايك في الشده؟ بتبين صح؟ وصلت لدرجه انك طالع لي بعصايه. انا اخوك يلا، انا بعد ابوك، وبتمشي في البلد اخويا الصغير وانا مسؤول عنه، انا كبيره، اوعى حد يجي عليك، انا اخوك. وفي اول شده بتاخدونا لحد المحطه هناك حبايب، وفي اول قطر مش بترمونا فيه، ده انتوا بترمونا تحت العجل. مش ده اللي بيحصل يا اسطى؟ الله يبارك لك. الشده اللي بتبين مش عشان احنا مش عشان احنا طيبين وولاد ناس وعايزين نعيش جنبكم وبنحبكم وبنقول اهم اخواتنا وصله رحم تحطوا علينا طين. هو احنا عشان بنحبكم تسترخصونا؟ الشده اللي بتبين. عايز تعرف معدن اخوك هات له شده، عايز تعرف معدن صاحبك هات له شده. الشده اللي بتبين. بص يا اخويا الله يسترها معاك، ما تجيش تقول لي انا معاك على الموت وانت قلبك اسود موت، ما تجيش تقول لي انا شريك